معيشة، أسلوب معيشة، أسلوب حياة غير مرغوب إلى واقع أفضل. باختصار شديد، الواحد مش راضي على حياته هذه، حاب يتغير إلى أحسن، هذا هو التغيير باختصار شديد. لا شك إخواني الأفاضل أن كل واحد فينا الآن يرغب ويريد أن يتغير ويريد أن يحقق هذا التغيير في حياته. كل واحد فينا يريد أن يتحول من واقع غير مرغوب إلى واقع أفضل وأحسن. لكن الإشكال الكبير إخواني الأفاضل هو لماذا نفشل في عملية التغيير؟ لماذا نفشل في عملية التغيير؟ كل عام يجي رمضان وكل واحد يعزم على نفسه أنه في رمضان هذا ربي إن شاء الله نتغير، في رمضان هذا نتحسن، في رمضان هذا نصبح أفضل، نصبح كذا كذا، لكن يجي رمضان ثم يخرج وواحد فينا لا يتغير. فالسؤال المطروح لماذا لم تتغير؟ هذه مقولة مشهورة: إذا لم تتغير فمن الممكن أن تفلح. إذا لم تتغير فمن الممكن أن تفلح. الإنسان ما يتغيرش يا جماعة كأنه ميت لا فرق بينه وبين الميت. الإنسان ما يتغيرش في حياته، يبقى على نمط واحد، على أسلوب واحد، في غالب الأحيان هذا الأسلوب يكون أسلوب سلبي، أسلوب ضعيف، أسلوب غير مرغوب، أسلوب غير مرضي في الحياة. من لا يتغير فسيفنى في حياته. السؤال المطروح: لماذا لا نتغير؟ لماذا يفشل الإنسان في تحقيق هذا التغيير في حياته؟ أسباب كثيرة وكثيرة جدا، ربما نختصرها في الأسباب الآتية. أولا، الارتباط بالمألوف من العادات. جماعة واحد ما ينامش الفجر مثلا، مش بالسهولة هذه يتغير، مرتبط ارتباط شديد بالمألوف، خلاص ما يقدرش ينوض عند 9، ينوض عند 9 سنوات، يستحيل أن يغير هذه العادة في لحظة أو في يوم أو يومين، ولذلك هو مرتبط بالمألوف. قيسوا عليها عادات كثيرة جدا. علاش ما تغيروش الارتباط بالمألوف؟ واحد يرتبط بعادة ألفها واعتاد عليها، يصعب عليه أن يغيرها فيما بعد ذلك. ثم السبب آخر: التغيير يحتاج وقتا طويل. كما قلت، واحد ما يولي يصلي الفجر في وقت ويخرج المسجد يا جماعة في النهار كذا أو في الليل، أمر صعب جدا، يحتاج إلى وقت طويل. طيب هذا الوقت هذا ربما الإنسان ما يشوفش النتيجة تاع التغيير تاعو، فماذا يصاب بالقلق والاكتئاب والفشل، فيقل حماسه على التغيير ولا يكمل مسيرة التغيير. إذن الارتباط بالمألوف، التغيير يحتاج وقتا طويلا مما يفقدنا الحماس لمواصلة هذا التغيير. سبب آخر: الخوف من نتائج التغيير، وخاصة في عادات ممكن نتكلموا عليها. كاين عادات خاصة الإنسان يخاف أن يغيرها، يقول لك لو شي صار بعد كون غير هذه العادة واش حيصرى؟ الخوف من التغيير، واللي يسميه بعض العلماء مقاومة التغيير. هذه صعبة جدا ولذلك نفشل في عملية التغيير. سبب آخر وأخير: الرضا بالقديم وعدم الرغبة في التغيير. واحد راضي يا سيدي يقول لك علاه نتغير، يعني قاعد هكا الحمد لله، سيدي يقول لي أحسن، يقول لي أفضل، طور من حياتي، طور من الخروج تاعك، طور من عائلتك، طور كذا. هذه هكا عدم الرغبة في التغيير. طيب حتى يكون كلامنا عمليا إخواني الأفاضل، سنقاش نظر فقط، اخترت لكم نموذجا ومثالا عن هذا الموضوع، موضوع التغيير. نموذج يتعلق بعادة سيئة جدا وعادة سلبية جدا، عادة سيطرت وهي الآن تسيطر على الملايين من البشر على كرة الأرض، ألا وهي عادة ماذا؟ التدخين. عادة التدخين وما أدراك بعادة التدخين، عادة سيئة جدا. أفضل مثال للتغيير الذي ننشده سوف نتحدث عن هذه العادة في هذه العجالة لتكون مثالا عن موضوعنا: كيف نغير ما بأنفسنا في شهر رمضان 4. طيب التدخين إخواني الأفاضل، لا نتحدث كثير على هذه العادة، لا نعرف هذه العادة. كلكم تعرفون ما معنى التدخين، كلكم تعرفون هذه العادة، وكلكم تعرفون شدة تمسك الكثير من الناس بهذه العادة. طيب دعونا الآن نقرأ بعض الإحصائيات السريعة حول هذه العادة السيئة والخبيثة. بين قوسين، كان واحد معنا البارح قلت له درس غدوة راح يكون عن التغيير وكذا، وراح نتحدثوا على موضوع التدخين. فقال لي الشيخ ما نجيش. قال لي والله ماني نجي، سامحني يا شيخ ما نجيش. لماذا؟ لأنه عم بالكم بلي راح يسمع كلام جارح شويه وما يقدرش يغير. وهذا من الأسباب اللي تخلي الإنسان لا يغير كما قلنا الارتباط بالله. طيب إذا نقرأ مع بعض هذه الإحصائيات حول عادة التدخين.
6 ملايين وفاة كل سنة بسبب التدخين. هذه إحصائية رسمية تاع جهات رسمية، منظمة الصحة العالمية. 6 ملايين وفاة كل سنة، كل سنة 6 ملايين وفاة. إلى درجة أنه كي حسبناها بالثانية، شوفوا يا جماعة، حالة وفاة كل 6 ثواني. يعني كي تحسب انت 1 2 3 4 5 6، أو مات واحد دوكا من التدخين، وروح كل 6 ثواني يموت واحد من التدخين. في 6 مليارات من البشرية هذه، كل 6 ثواني يموت شخص بسبب التدخين في الكرة الأرضية، من الأطفال، النساء، الشيوخ، الرجال، كل أصناف البشر. أكثر من مليار مدخن حول العالم الآن، أحصت الجهات المختصة، أكثر من مليار مدخن حول العالم، أكثر من 6000 مليارات من السجائر التي تباع كل عام في العالم كله، يعني الكرة الأرضية كلها. إذا من هنا يا جماعة يعني نعم نحط ايدينا على ضرورة خطورة هذه العادة التي استحكمت في الكثير من الناس. طيب، نريد الآن إخواني الأفاضل أن نتمعن قليلا ونتعمق في موضوعنا هذا. نريد أن نبحث عما يوجد في هذه السيجارة التي أمامكم. هذا الجار، هذا يا جماعة إيش كيف فيه الجار؟ نحن جميعا نعلم أنه فيه تبغ، لكن هذا التبغ أمر المدى الأول، لكن تضاف إليه مواد خطيرة جدا. فماذا يوجد في هذه السيجارة؟ من ماذا تصنع هذه السيجارة؟ شو المواد التي تتركب منها هذه السيجارة؟ نيكوتين سام، خلاص. طيب شوفوا يا جماعة اللوحة هذه. اللوحة هذه تبعوا كما عقارب الساعة، تبعوني معاك كما عقارب الساعة من اليمين إلى اليسار. مكونات السيجارة. أول حاجة مركب الأمونيا. هذا الأمونيا يستعمل في مواد التنظيف. مواد التنظيف تعني يخدموا به لافابو وأكمل الطوالات كذا. هذه الأمونيا كان في الدخان. تستخدم هذه المادة في صناعة السيجارة. بها المعروف الصبغة، كان مادة تاع الصبغة موجودة في السيجارة. ميثانول، شنو هذه الميثانول؟ شو يخدموا به؟ ميثانول وقود الصواريخ، كيروزين تاع الصواريخ، هذا من مكونات السيجارة. زين، السم، هذا الزرنيخ سم يستعمل في إبادة الحشرات والفئران وغير ذلك، سم من أنواع السم. الزرنيخ معروف موجود في السيجارة. الميثان كذلك غاز قاتل، غاز الميثان معروف. حامض الاستيك اللي هو خل، مش خل طبيعي لكن خل كيميائي يستعمل في المواد المصانع وغيرها لتصنيع المواد الكيميائية. بيوتان يستعمل في البريكي يا جماعة، الولاعة البريكي، الغاز تاع البريكي هذا في هذه المادة موجودة في التبغ، موجودة في السيجارة. زيد وشر كاديوم يستصنع به بطاريات. ليبيد مادة الكاديوم موجودة في السيجارة التي يتعاطاها الناس. حامض الستريك يستخرج من الشمع، هذا المعروف الذي نؤمن به. والكثير. أخيرا فيوكوتين، هذا الفيوكوتين يستعمل في صناعة مبيد الحشرات الذي نعرفه. هذه مش رسمة، هذه معلومة رسمية. هذه هي المواد التي تصنع منها هذه السيجارة، هذه الورق، هذه الكنفوف في التبغ وما إلى ذلك. هذه هي السيجارة. المدخن هو شيء يتعاطى كل هذه المواد، كل هذه السموم، كل هذه الفساد وما إلى ذلك يدخنه. أنهوا الأمر يا جماعة، أنهوا الأمر في شهر رمضان المعظم بعد الإفطار مباشرة. بعد الإفطار تصوروا كل هذه المواد بعد ما يقول الله أكبر مباشرة، يعني نكرم الجسد بهذه المواد الخبيثة وهذه المواد الفاسدة. الآن سؤال مهم جدا، بعد ما يستنشق هذا المدخن كل هذه المواد، ما الذي يحصل في جسده؟ ما الذي يحصل في جسد المدخن بعد استنشاقه كل هذه المواد؟ فيه تجارب كثيرة جدا وفيه نتائج مخيفة جدا. نحن لا نتكلم كثيرا، نترك الصورة تتحدث عن نفسها. خليه الصورة تبين ما الذي يحدث إذا استنشق المدخن كل هذه المواد. طيب، ماذا يحدث في جسم المدخن؟
نترك الصورة تعبر عنها. هذا فرق واضح جدا بين رئة إنسان عادي لا يدخن وبين رئة إنسان مدخن. هذه الصورة مالك شفتهم كامل ما كاش ما شافهاش. فرق واضح جدا يا جماعة، كارثة عظمى. لأن الإنسان يقول كمصراني قالوني قاعد تكيف هاني لكن كوارث قاعد تصير داخل، وهذا ما يسمى والعياذ بالله سرطان الرئة، لأن التدخين فيه قائمة طويلة من الأمراض. أحد أفتك هذه الأمراض سرطان الجهاز التنفسي بمثل سرطان الرئة. والفرق واضح بين رئة الإنسان العادي ورئة الإنسان المدخن. هذه كذلك رئة طبيعية، إنسان غير مدخن، رئة صافية تماما، رئة بيضاء نقية فيها ورد. ورئة المدخن شو كأنها حجارة من الفحم، كأنها فحم. كانت عندي تجربة لكن للأسف ما نقدرش نجيبها. تجربة في 3 ثواني عرفت كيف الدخان يأثر على الإنسان في المستقبل إن شاء الله. شوف كذا الكلام، هذه صورة طبيعية، صورة حقيقية لرئة إنسان مدخن. في هذه الصورة مش رئتين فقط يتقاسوا، وإنما تقاس أعضاء أخرى مثل الكبد وغيره. شكون يا جماعة يرضى أن يكون شيء هذا؟ والله عز وجل ماذا قال لنا؟ ولا تلقوا بأنفسكم إلى التهلكة. هذه نعمة من نعم الله عز وجل، والله عز وجل أمر أن نحفظ هذه النعم، لكن نحن كما قال عز وجل وقد خاب من دساها. هذه خاب من دساها، هذه النفس تقول حسبك ربي عليها، لماذا نسيتها ولماذا ألحقت بها؟ هذه مقولة على كل حال مضحكة لكن فيها نوع من الطرفة. فوائد التدخين، يقال أن المدخن لا يصاب بالشيخوخة. لماذا؟ لأنه يموت بشبابه. خلاص يتكيف لا يشيبش العلاج لأنه يموت صغير. حقيقة من أسباب التدخين موت الفجأة وموت يعني الموت المبكر كما يقول. يتعرف دائما على أصدقاء جدد لأنه كل يوم عند طبيب جديد. كل يوم يعرف كل يوم عند طبيب، كل يوم يتلاقى. طيب زين، لا يدخل اللصوص إلى بيته لأنه يسعل طوال الليل. لي كان ويسعل سنوات ما يدخل على طاوله. أخيرا لا يزوره الناس والأقرباء كثيرا لأن رائحتهم كريهة وحسنة. هذه حقيقة في يعني تقال لكل مدخن. نحن في هذا الباب يا جماعة درنا هذه الحلقة حتى نتبرك بهذا المجلس ونتبرك بشهر رمضان. عسى الله عز وجل أن يوفق إخواننا المدخنين على الإقلاع عن هذه العادة الخبيثة. طيب الآن المهم في موضوعنا هذا كيف نغير هذه العادة في شهر رمضان معه. كيف نستطيع أن نقلع عن التدخين في رمضان؟ احنا التدخين درناه كمثال فقط لكن قيسوا عليه كل العادات السلبية التي تتحكم في حياتكم. إذن معينات التغيير في رمضان، ما هي الأسباب التي تجعلنا نتغير في رمضان أكثر من الشهور؟ أسباب كثيرة جدا، لعل من أهمها هو الإلزام الذي جعله الله عز وجل في رمضان. الإلزام في رمضان، شو معنى الإلزام؟ نحن في رمضان ملزمون شرعا بأن نقوم بأعمال لا خيار لنا فيها أبدا. ما عندكش خيار أن المقصود، ما عندكش خيار أن تمتنع عن الطعام والشراب، ما عندكش خيار، لازم تصوم، لأنك منصوم راح تؤثر كذا كذا. ليش تكون في وحدك في غرفة مقفل عليك قدامك الأكل والشراب ما تقدرش تشرب؟ لماذا؟ لأنك ملزم التزاما شرعيا أمام الله عز وجل أن تتوقف عن ذلك. والله عز وجل ماذا قال؟ وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن تكون لهم الخيارة من أمره. هذا الإلزام يا جماعة كما لزمنا به أنفسنا في رمضان نستطيع أن نلزم أنفسنا بالتوقف عن آفة التدخين. وش يبقى الآن؟ الإنسان من الصباح من الفجر للمغرب ما تكيفش، وش يبقى؟ بضعة ساعات فقط. كما لزمت نفسك في نهار رمضان ألزم نفسك كذلك في ليله، واصبر على هذه العادة حتى تنتهي إن شاء الله. لأن دائما ما نقول شكون يصام يا جماعة؟ شكون يصام؟ احنا اللي صومنا، ما يصومش واحد آخر من راسنا. كيف قدرت أنا نصوم وما ناكلش وما نشربش؟ يعني الدليل أني قادر إن شاء الله نحيي هذيك العادة وهذيك العادة وهذيك العادة وأتغلب على كل العادات السلبية التي تتحكم في حياتي. إذن هذا السبب الأول، الإلزام، يدربنا الله عز وجل على أن نلزم أنفسنا بعادات معينة. السبب الآخر وش هو؟
التكرار يولد الاستقرار. التكرار يولد الاستقرار. هناك قاعدة في علم النفس الحديث وعلم التنمية البشرية تقول قاعدة 21. ايش معنى قاعدة 21 هذه يا جماعة؟ معناها أن كل عادة سواء كانت عادة حميدة كي تكتسب أو عادة سيئة كي نقضي عليها تحتاج